متعنا. قالوا فاز وقليبي شعل ناره، من المصدر اجتنا الليلة اخباره، فوز براحتك وتهنى بالمنصب، ومعدان العشيرة بكيفها تلعب، هو بلايا كل شي وحده متكهرب، دقل شلون لو يصعد الجكساره. قالوا فاز وقليبي شعل ناره. رايد للنجف واشكي لابو الحسنين، واقول له نباك شعبي باسم هذا الدين، صعد للبرلمان 56، لا شفناه لا سير بتسياره. قالوا فاز وقليبي شعل ناره. قبل الفوز يبكي مقابل الوادم، وي صغير وي كبير يسالم، تأمرون أمر الكم أنا خادم، أشون قلبت الآية ويقطف حجاره. قالوا فاز وقليبي شعل ناره. أخذ خصم الحكي واسمع تواليه، شعب نصب حزب والبعض لوقية، ولهذا السبب حكمة وحرامية أبد ما تصير الكم يا شعب شارة. قالوا فاز وقليبي شعل ناره، من المصدر اجتنا الليلة اخباره. 13/5/2018. احسنت. وأنتم.